وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام. أيها الأحبة، هناك عدد من العلاجات أو الأدوية التي تصلح أن يتداوى بها العبد. من هذه الأدوية للقلوب التضرع والانكسار والتعلق بالله تبارك وتعالى، ومن ذلك مجالسة الصالحين الطيبين الذين تجد في مجالستهم الخير، وتستعين بهذه المجالسة على طاعة الله تبارك وتعالى. ومن ذلك الإحسان إلى المسكين واليتيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه يقول: شكى رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قسوة قلبه فقال: إن أردت أن يلين الله قلبك فأطعم المسكين وامسح رأس اليتيم. رواه أحمد.